السلام عليكم اخوان الطيبين، حياكم الله، ربي يحفظكم، ربي يزيدكم من توفيق يا تاج راسي. اخواني واخواتي يا بعد عمري، بالنسبه لفقره التمارين، اكو تمارين هذيك الايام كنا يعني خلينا نقول تحت الاختبار نبحث عليهن، تمارين جديده جميله للحنجره، تطوير للحنجره وتثخين للصوت وصفاء للصوت، يعني يصير الصوت نظام الدم بالاجهزه الصوتيه هيك يطلع بيفثخن كلش جميل. كانت التمارين تحت التجربه، يعني يم احد الاساتذه ويم جربناها هيك، شفنا اكو فرق بيهن، فحبيت انزلهن لكم. بالنسبه للتمرين الاول اكو حرف ما بين الاز والاش، حرف الزي والاش اسمه از. هذا تاخذ نفس عميق لحد قطع النفس. طبعا اكو البعض راح يضحك على هاي الطريقه، بس هاي للفائده. تاخذ نفس عميق هذا لحد قطع النفس. تمرين تستمر عليه يوميا 10 دقائق. اكو فرق يصير بطبقات الصوت وبصفات الصوت، ويصير الصوت ثخين. هذا التمرين كلش جميل، يعني جاي اشتغل عليه هسه، اكو فرق عندي كلش حلو جاي يصير. استمروا عليه وان شاء الله باكر عقبها بننزل تمارين يفيدنكم تاج راسي. واعذرونا على البث، الله شاهد هاي طبتي، كنت اشتغل بالموكب، عندنا عمل مركزي وجاي ابني والبخ واسس كهرباء، حيل تعبان. ارجو المعذره من عندكم، موفقين يا حبيبي، في امان الله.